علي معلول très très bon joueur، معناها ما نجمش اليوم نجي نقول انا قدامه ولا هو ولا معناها كيما نقولوا فكيت بلاصتي. انا بالعكس، حاجة تشجعني برشا كي نبدا نخدم مع علي معلول، تعلمت عليه ونتعلم عليه، واللي كانوا معناها في المنتخب كانوا معناها ثبتوا رواحهم، ومعناها كيما نقولوا كانت ديما جهة اليسار كان فيها مستويات، كما كنت تقول لي خوزي كلايتون تو، علي معلول، اسامة الحدادي، برشا ملاعبيه، ما نحبش نذكر، انيس العياري، معناها برشا ملاعبيه اللي في المنتخب نورونا. ان شاء الله معناها انا وقت اللي نبدا موجود ان شاء الله ننور المنتخب يا رب. bien sûr، وقت اللي تحضر البونتوات donc ديما ال mi-temps باش يكون خير. Première mi-temps, je pense qu'on a bien géré le match, tous les compartiments. نشوف معناها que ce soit على اليمين ولا على اليسار، معناها كنا نحاولوا من وسط زاد من وسط terrain، بانه حاولنا ندخلوا من بالطرق الكل. كانوا متكثفين قدام المرمى نتاعهم. deuxième mi-temps حضرت ال réussite والحمد لله انتصرنا بالمباراه. bien sûr ال qualification هذه مهمة ياسر وعاديه بالنسبة لنا احنا، معناها مع كل احتراماتي للمنتخبات اللي شاركنا معاهم، pourtant معناها ما عملناش كما نقولوا حاجة كبيره. ترشحنا معناها première place. هذا هو المنتخب التونسي اللي نعرفوه في قديم الزمان. معناها الحمد لله توا علينا كان نزيدوا نخدموا، نحضروا مباريات الودية اللي جايتنا، surtout معناها نلعبوا ضد منتخبات كبيره، ونعرفوا معناها ال rythme هذايا معناها يعاون الملاعبيه الكل باش يزيدوا يحسنوا من مستواهم، ومعناها ونزيدوا نثبتوا اللي احنا رانا معناها في المنتخب معناها نستحقوا.